سلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي، قناة ام دعاء ام محمد. بالنسبة للقفطان ديال الجوهرة اللي طلبتوه مني، غادي نبدا معكم الخدمة ديالو. الا ان القفطان اللي درت في الفيديو راه ما صورتوش البنات. غادي نقول لكم السبب علاش ما صورتوش. الا رجعتوا les vidéos القدام ديالي راه كنت كنصور اي موديل خدمته، كنت كنصورو وكنحطو لكم من الاول حتى الاخر. الا ان البنات القناة ديالي ما كطلعش في المشاهدات، ما عندي لا مشاهدات لا دعم لا خلصه لا حتى شي حاجة. شحال هادي وانا غير كنخدم وكنحط، ودابا وليت غير حتى كنخدم الموديل وكنحطو، لان التصوير ملي كتكوني كتخدمي الراندا وكتصوري راه تياخذ لك واحد الوقت كثير، وماشي بحال الا كنتي كتخدمي عادي بلا ما كتصوري. يعني خصك تشرحي والدقه. بعض المرات راه شحال مرة كنكون كنصور كنغلط، خصني نرجع نقطع وخصني عاوتاني نعاود الخدمة. هادشي علاش البنات ما بقيتش كنصور. لو كان لقيت غير شوية ديال المشاهدات البنات الا ما خدمتش عليهم راه ما كطلعش الفيديو. الا ما خدمتش عليهم نتوما عارفين البنات اللي تيخدموا هادشي د الصنعة وتيصوروا عندهم قنوات راه تيضربوا تماره، راه كتبقاي حتى الزوج ديال الليل 3 ديال الليل وانت كضربي تماره على الفيديو، في الاخر ما كتستافدي منه حتى شي حاجة. اذا كيجيك الياس. لو اني لقيت شوية التشجيع سواء المقربين ولا حتى اللي بعاد بجوج، les vidéos ديالي الا ما خدمت عليهم ما كيطلعوش نهائيا، وانتم عارفين les vidéos اللي كيطلع، les فيديوهات اللي كيطلعوا ماشي ديال الصنعة ماشي ديال الطبخ، قليل. الا درت الشوهه، درتي الفضائح، درتي المعيور السبان الاخر غادي يطلع لك الفيديو. اما هادشي ديال الصنعة ولا عامين دابا وانا مضاربة مع القناة وما طلعتش ليا. داكشي علاش صافي جاني الاحباط، وليت حتى كنخدم في عوض ما نضيع الوقت انا في التصوير والمونتاج، وليت كنخدم pièce ديالي. هادشي باش استفدت انا من اليوتيوب. كنحط البياسه كيجيني عليها الطلب في الخدمة نفسها، صافي وليت كنخدم الناس في عوض ما نضيع الوقت انا في المونتاج والشرح و طا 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 بلا بلا بلا، ما كنستافد حتى بشي حاجة. كنقول اللهم نضيع داك الوقت في البياسه غادي نطلعها. راه التصوير راه تياخذ واحد الوقت كثير كثير، وخاصك تشرحي. خاصك البنات اللي تيخدموا هادشي راهم عارفين دابا علاش كنهضر. خاصك تشرحي مزيان، خاصك بعض المرات كديري اخطاء في الهضرة، ولا كتكوني كتصوري كيدخل عليك شي واحد من ولادك ولا راجلك ولا شي حاجة، كتعاودي عاوتاني من الاول. وإلا غلطتي غير زقلتي غير عقيقة ولا غرزه صافي خاصك تعاودي. يعني البنات راه ملي تنخدم شي موديل وتنبغي نصورو، راه بعض المرات كنغلط في شي حاجة، خاصني نعاود كلشي. داكشي علاش وانا عندي غير تليفون واحد، ما عنديش شي كاميرا ولا شي تليفون واحد باش خدامه كلشي، باش خدامه به. داكشي علاش البنات تعطلت عليكم. راه شحال من وحده طلباتني على هذا الموديل وكنقول لها ان شاء الله اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا. دابا عاد كتاب البنات راه هذا ماشي داك القفطان، هذا راه غير تويب شاط ليا من القفطان كان عندي، وغادي نعاود كامل، غادي نعاود لكم الطريقة ديال الخدمة بالنسبة للبنات اللي بغاو يستافدوا. بالنسبة لهاد القميص البنات غادي نعطيكم كاع المعلومات وكل وحده واختيارها. انا هنا بديت بجوج غرزات وغادي نخدم حتى نوصل 28 غرزه. بالنسبة للبنات اللي بغاو يزيدوا في العرض غيزيدوا في الحجم ديال المربعات ديال العقيق. بغيتو تبقاو في 28 غرزه، انا هذاك القفطان الابيض درت فيه 28 غرزه. وبالنسبة للعقيق اللي باش خدمتها البنات بالماتسونو، هو هذا خدمت بالذهبي وهذا الحجر، او هذا العقيق ديال الزمرد الصغير رقم 2، وممكن تستعملي حتى رقم 3 حتى هو كيجي زوين. درتو في الدريس ودخلته في الراندا. وبالنسبة للعقيق الاخر، لان شحال من وحده سولتني على العقيق، هو هذا حتى هو الماتسونو وفي النحاسي. بغيتو ديروا عقيق اخر على حسب الذوق ديالكم ديروه. انا تنقول لكم تنشرح لكم العقيق اللي تصور لكم، عفوا العقيق اللي دخلت في داك القفطان هو هذا. دخلت في هذا الماتسونو مفتوح اللي هو الذهبي، ودخلت هذا النحاسي، ودخلت هذا الزمرد. هو باين لكم، ممكن كما قلت لكم رقم 2 ولا رقم 3. والبنات بغيت نقول لكم راه القفطان الخدمة ديال العقيق راه تكون شوية صعيبة وتاخذ ليا الوقت. راه هذا الفيديو البنات او هذا القفطان راني نحطو لكم اجزاء، لان واحد شوية راه غياخذ لكم الوقت. البنات اللي تيخدموا العقيق راه عارفين بالله الخدمة ديال العقيق راه كتاخذ الوقت بزاف وتتاخذ التركيز، ماشي بحال الا كنتي كتخدمي الرنده عادية بلا عقيق، حتى هي صعيبة، ولكن ما اصعب هو انك تخدمي بالعقيق. بالنسبة للبنات الخيط راه برمتو على 3، خدمتها على 3 ماشي على 2. وبغيت ننصحكم بهاد الابره البنات، راه خرجت واحد الابره كتخدمي بها كلشي، كتخدمي بها التنبات وكتخدمي بها اي عقيق كتخدمي به، راه كيدخل في هاد الابره. هادي وحده دايرة 5 دراهم. غتمشي عند مول العقيق اللي كيبيع العقيق واللي باري، غتقول له عطيني الابره ديال 5 دراهم. هادي كتهنيك، لان شحال هادي كنت كنخدم برقم 11، رقم 12 كيتهرسوا، وبعد ما كتشنتف لك هنا الاخر الخيط كتبقاي تخدمي به كيتشنتف لك الخيط. هادي ما كتشنتف لا خيط لا والو، كما كتشوفوا معايا غادي نخدم بها وغادي تشوفوا. واي عقيق، اي عقيق راه كتدخلوا. يعني كنا كنلقاو بزاف ديال المشاكل غير مع الابره، وداكشي علاش كانت كتاخذ لينا الوقت بزاف، حيت بعض المرات العقيق واخا ما تصونو واخا مفيني، عقيقة كتدخل عقيقة ما كتدخلش. اسمحوا لي البنات على الصوت، راني عيانه شوية. اذا البنات كما قلت لكم، اللي بغات تخدم الاول الهبطه ديال نص الطوق تخدم على الاول. انا هكا كندير حتى كنسالي نص الطوق عاد كنهبط. هنا درت جوج غرزات انا خدامه عليهم، غادي نقرب لكم شوية الصورة باش تبان لكم واضحة. غادي نقطع البنات هاد الخيط. اذا البنات كما قلت لكم هنايا بديت بجوج، دابا عندي 1 2 3. غادي نشد الثوب اللي هي الرابعة. دائما كنخدموا وكنزيدوا في الغرز. 1 2 3 4. غادي نشد في الثوب. غادي نزيد هنا غرزه. دائما كتخدموا وكتحسبوا. الفيديو الوحيد اللي طلع ليا في القناة ديالي هو هذا. كنعتذر مرة ثانية للبنات، وراه قلت لكم السبب اللي ما كيخلينيش نصور، ما كاين لا تشجيع البنات، راه قررت كاع نوقفها نهائيا القناة تلبية للطلب ديالكم، وماشي خسارة فيكم البنات اللي بغاو يخدموا هذا الموديل او البنات اللي كيتعلموا، ماشي خسارة فيكم نحطوا، ولو اني غادي نعاودو غير في تويب، يعني هاد الثوب راه غير غادي يتلاح وصافي، ماشي خسارة فيك الا بغيتي تخدميه بحالو. ولكن البنات اش غنقول لكم، كنفكر اني نوقف هاد القناة نهائيا، ما مستفده منها حتى شي حاجة، فيها غير تماره والخدمة صافي. داكشي علاش قررت، صافي طلع ليا الدم، داكشي علاش قررت البنات. عييت ما نخدم عليها، عييت ما كنقول للناس دخلوا لقناتي عافاكم عافاكم عافاكم، صافي مليت. قلت غادي نبقى نخدم les modèles ونحطهم هكاك طالعين، وبعض المرات تنقول نوقف نهائيا صافي، ما خصنيش، انا خدامه بدراعي الحمد لله، واخا كنشد قليل الخدمة، كنشد جوج بياسات في شحال ولا وحده، ما تنخدمش انا دائما ولا كنشد الخدمة بزاف، كنشد قياسي اللي قاده عليه، اللي ما قاداش عليه راه كنردو صافي. ماشي نبقى نصدع انا راسي مع شي حاجة. اللي القناة البنات ماشي درتها تسلية، القناة درتها كخدمة باش نكون معكم واضحة، القناة درتها باش تعاونني، لكن للاسف الشديد ما طلعتش. الحمد لله خير فيما اختاره الله. داكشي علاش انا شديت في الخدمة ديالي، في الصنعة ديالي، كنقول اللهم يديا نخدم بهم شي حاجة احسن من والو كاع. درتها كتجربة باش نستافد وتستافدوا. بالنسبة حتى انا براسي بعض المرات كندخل بزاف ديال القنوات هكا د الراندا، ما كنعرفش شي حاجة، كنا كنتعلموا كنهزها من تما كنتعلم بها. وهكا انا نويت قلت زعما القناة ديالي غندير فيها الخياطة، ندير فيها فلوغات، ندير فيها الطبخ، خصوصا الخياطة. انا الاول نويتها ندير فيها الخياطة. هادشي د الراندا كاع les modèles اللي كنخدم نحطهم. ايوا ما كتبتش الا ما فيهاش الخيط. داكشي علاش قررت اني البنات نوقفها بصفة نهائيا. راكم شفتوني ما بقيتش كنحط بزاف، قليل الا خدمت شي موديل وصافي كنحطو. ايوا هادشي اللي كاين البنات. اذا البنات سمحوا لي راه كثرت عليكم بلا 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 بلا. المهم هنا البنات باش نقول لكم امتى بديت في العقيق، 1 2 3 4 5 6 7 8. غادي ديري 8 ديال الغرزات وغادي تخدمي 1 2 3. الرابعة هي اللي غديري فيها العقيق. بالنسبة للبنات العقيق اللي باش بديت بهذا الذهبي. بغيتو ديروا غير النحاسي بوحدو غادي ديروه حتى هو كيجي زوين. بغيتو ديروا تخلطوا، انا خلطت، جاتني الفكرة اني نخلط ما بين النحاسي والذهبي، خلطت. دائما البنات ما تنساوش الغرز، هكا كتعاونكم باش الرنطه كتطلع دغيا. المهم البنات غادي نكمل لكم معكم هذا القفطان كاع الاجزاء ديالو، وإلا ما حطيتش شي موديل البنات عذروني. المهم اللي بغات شي حاجة هكا تكتبها ليا في les commentaires، الا كان بامكاني غادي نحط لكم. عجبها شي موديل حطيته الطريقة ديالو، الا كان بامكاني غادي نحط لكم les modèles الطريقة ديالهم، الا ما كانش بامكاني راه ما يمكنش. البنات الا سرعت الفيديو غير حيتاش باش ما يجيش طويل بزاف، غادي يتطفى ليا التليفون، حيت التليفون ديالي شوية قديم دغيا كيتطفى. ها كنخدم به شوية، خصو ديما يكون في la charge، غير كنخدم به شوية كيتطفى عيا. عادي البنات الطريقة بحال اللي غتحلي كوزه ديال العقيق، كل وحده شنو كتسميها، كاين اللي كتقول لها زليجه، كاين اللي كتقول انا كنقول لها الكوزه، سمعنا الكوزه صافي بقينا كنقولوا الكوزه، واخا الكوزه ما عرفتش شنو معناتها، هاد المربع ولا مكعب ولا كل منطقة وشنو تيسميوها. من هنا 4 ومن هنا 4 ومن هنا 4 ومن هنا 4. بغيتي نتيا ديريها كبيرة راه كتزيدي هاد العقيق، يعني كتزيديهم هنايا. هنا غادي ندير داك العقيق ديال الزمرد. يعني النحاسي والذهبي البنات راه كيجي زوين بزاف، كيجي القفطان عاطي المنظر ديالو زوين. راه غير في الصورة في الفيديو بان لكم شوية عريض، هو راه فيه غير 28، فيه غير 28 غرزه. ما بغيتش نديرو انا عريض بزاف حيت فيه العقيق، شي حاجة اللي كتكون شارجيه بزاف ما كتعجبنيش. احسن ديروا القياس من 28 حتى ل 30 راه كيجيكم زوين، مع الدريس في الجناب منه كيجي هذاك هو قياسو، احسن ما تعرضوا بزاف مع الحجيرات مع العقيق مع. اذا البنات الخيط راه غادي نبدلو صافي، بقى فيه غير شوية. البنات غادي نسدو، صافي غادي نسدو الكوسه. هنا البنات عندي 18 غرزه، يعني من هنا حتى لهنا 18 غرزه. غادي نخدم هنا جوج غرزات وغادي ندير العقيق باش غادي نبدا وحده في هذا الجنب بحال هادي، وحده في هذا الجنب، وحده في هذا الجنب. كما شفتوا معايا خدمت هنايا 4 وبديت كنسد في العقيقة الثانية. داك السطر ديال العقيقة ديال الثانية هادي هي اللي غادي نبدا وحده بحال هادي، ما غاديش نبداوها من هنا من الوسط، غادي نطلعوا بعقيقه اخرى، عاد غادي نبداو هنايا نخدموا بحال هادي، نحلوا وحده بحال هادي. اذا غادي نخدموا جوج غرزات وغادي ندير العقيق. راه كبرت لكم الصورة باش تبان لكم واضحة وتعرفوا فين تبداو العقيق. هانتوما هنايا خدمت جوج غرزات، غندير عقيقة وغادي نشد هنا وغادي نخدم هاد جوج غريزات اللي باقيين وغادي ندير العقيق باش نكمل هادي. نتوما كتساليو هادي وهادي كتحل. بلاتي واخا انا جاي. غادي نخدمو عاوتاني جوج غرزات هنايا. واحد جوج ثلاثة هنا وغادي نخدمو جوج، غادي نشدو هنايا شفتو اذا كما كتشوفوا معايا البنات نفس الخدمة اللي درت هذه هي اللي غندير هنايا وغنديرها هنا. هنا درت العقيقة الرابعة، غادي نخدم هنايا غرزه، غادي ندير ديك العقيق ديال الزمرد، غادي نخدم هنايا هاد الغرزه، غادي نشد في هاد العقيقة، نخدم عاوتاني غرزه اخرى، لا غادي ندير هنا عقيقة باش حتى هي غتولي من ندير 4 هنا و4 هنا. دابا عاوتاني الجهة الاخرى ندير نفس الشيء، نفس الخدمة اللي خدمت هنا هي اللي غادي نخدم دابا هنا. اذا انا دابا غادي عندي الغرزه باش نوقف هنا، نشوف عدد 28 على حسب الشيء اللي بغيت نصور عليه، على حسب الخدمة اللي 26 غرزه اللي كنعرضوها على حسب الوزن هنايا 63 ونحسب شحال عندي، واش نحس نشد في الثوب وغادي نزيد غرزه هنا، باقي غادي خصني نكمل 28. دابا ما غاديش ندير عقيقة هنايا، غادي ندير غير نشد هنا في الرانطه، نزيد غرزه وغادي نبدا نسد في هاد الكوزه باش ندير هادي البنات كما كتشوفوا معايا خدمت بالذهبي. هنا كيجيونا ثلاثة وهنا جوج وهنا جوج. دابا غادي نطلع بنفس الخدمة ونفس الحجم ديال هاد المربعات وتا هاد العقيق اللي درت في الوسط نفسه، الا دابا غادي نخدم باللون النحاسي. بغيتو البنات تخدموا بالنحاسي كامل، قفطان كامل حتى هو تيجي زوين. بغيتو تخلطوا ما بين النحاسي والذهبي راه حتى هو تيجي زوين. بغيتو تكتفيو بهذا اللون اللي كاين في هذا الصقلي اللي كاين في جوهره حتى هو تيجي زوين. غير انا عجبتني هذه الفكرة نخلط النحاسي، تيبين شوية القفطان، تيجي زوين في الخدمة. حتى العقيق ديالو هذا النوع ديال العقيق زوين، تيكون fini وما كيتهرسش دغيا، ما كيتقشرش، هذا ما كيتقشرش. دائما البنات هاد الجوج تيكونوا سابقين باش نسدوهم على هادي اللي كاينه في الوسط. دابا هادي اللي في الوسط غادي نسدها بالنحاسي، حيت صافي بديت الخدمة دابا بالنحاسي، حتى هي غنبداو بها، غنسدوها بالنحاسي وغنبداو بالخدمة عاوتاني واحد الكوزه فوقها نفس الطريقة. ممكن حتى تكبروا الحجم ديال هاد الكوزه الصغيرة تكبروها. انا وريت لكم غير الطريقة كيفاش خدمت هذاك القفطان. واخا غادي نعطيكم الرشمه ما غاديش تبان لكم بحال اللي كنخدموا هكا مباشرة. البنات اللي تيخدموا الراندا راه دغيا غادي يفهموا. واخا رشمتها لكم في شي ورقة ما غاديش تفهموا، الاحسن بهذه الطريقة دغيا غتفهموا. انا البنات كما كتشوفوا معايا بديت عاوتاني حليت هاد الكوزه، غادي ندير هنايا غرزه وغادي ندير العقيق او هذا نديروها في الوسط نفس الطريقة باش خدمنا هادو، هي غادي نخدموا هادو بحال بحال. ممكن تطلعوها كاملة هكا بلا ما تزيدوا ديك الكوزه الكبيرة، يعني الخدمة غتمشي كاملة حتى للفوق راس العنق. بالنسبة لواحد البنت طلبات قالت لي عطيني الرشمه، ما عنديش الرشمه ديالها. هذه البنات خرجتها غير من راسي، ما نقلتهاش من شي بلاصة وما كايناش في اليوتيوب الا في قناتي دابا اللي غادي نحط لكم الطريقة. راه واخا تقلبوا عليها البنات اللي كيقلبوا عليها قالوا لي قلبنا عليها في اليوتيوب ما كايناش، حيت هذه مبتكره غير من راسي. يلا اول مرة غادي نحط لكم الفيديو الطريقة باش خدمتها. اللي بغات تنقلها الف مرحبا، حتى هي تخدمها في شي قفطان. اي سؤال كتبوه ليا في التعليق انا غنجاوبكم. 1 2 3 4. باش نقول لك نقلتها بشي بلاصة ولا هزيتها من شي قناة ولا من شي رشمه، ما هزيتها حتى من شي مرشمه، يعني غير شديت الثوب وبديت كنخدم حتى طلعتها. غير هي كتبغي شوية الخاطر فيها الخدمة البنات بزاف. هانتوما من الصباح يلا درت هاد شوية، من الصباح بديت مع 9:30، مشيت قضيت شوية الغرض ديالي وعاوتاني رجعت. يعني هي كتشد شوية الوقت، حيت العقيق كيشد شوية الوقت. اللي عندها الخاطر راه غتخدمها، اللي ما عندهاش الخاطر بلاش تعصب راسها. البنات من بعد ما ساليت هادو غادي ندير واحدة اخرى فوقها عاوتاني بنفس اللون، يعني جوج في الذهبي وجوج في النحاسي، وهذه اللي في الوسط راه كتمشي في وسطهم، يعني كتكون 1 2 3 4 5. هذه اللي في الوسط تكون فيها 5، وهذه غيكونوا فيها 4. نفس الطريقة باش خدمت هادو غنخدم هادو، غير هما البنات خاص يكونوا مقادين. العبار غادي تشدوا عبار واحد. بالنسبة لهاد المستطيل راه كيبقى عاوتاني نفس الشيء، ما ديروش العقيق هنا. راه شحال من مرات انا كنت كنسى كنخدم هادي وكندير فيها العقيق، هاد الحجيرات او هاد العقيق ديال الخيط كنديرها هنايا. هادو خاص يبقاو خاويين وكيكونوا في نفس الحجم. وهادو عاوتاني عبار واحد باش كتجيكم الخدمة مقاده ما كتجيش عوجه. دائما كتخدموا وكتحسبوا. انا البنات كما كتشوفوا معايا هذه هي التتمة او البداية عفوا ديال القفطان ديال شوهره. خدمتو معكم، هذه هي البداية. شحال من وحده طلبت مني البداية، هي هذه. بغيتو الجزء الثاني ان شاء الله غادي نصوروا لكم. لقيت تعاليق في الفيديو كطلبوا لي الجزء الثاني، غادي نصوروا لكم، لان هذا كما قلت لكم راه ماشي قفطان، راه غير طريف ديال الثوب. ها هو كنشاط ليا من داك الثوب ديال شوهره، وصورته لكم تحت طلب بعض الاخوات، قالوا لي احنا واقفين عليه بغينا نخدموا بحالو. داكشي علاش لبيت لهم الطلب ديالهم، وكنتمنى هذا الفيديو او الشرح ديالي يكون مفهوم. وشكرا لكم بزاف على المتابعة وعلى التشجيع ديالكم اللي شجعتوني في القناة ديالي، خصوصا في هذا الفيديو الصراحة هو اللي طلع ليا شوية في القناة. وكنتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله.